عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمر الناس بالمعروف ونهاهم عن المنكر، وأصلي وأسلم على النبي الأكرم الذي أرشد الناس إلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وعلى من نحاه النبيين صلى الله عليه وسلم واتسم بصفات رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. رئيس الحفلة المؤقر وسادتي البررة وزملائي الصالحين، إني أتمنى أن أخطب بين أيديكم خطبة يسيرة وجيزة حول موضوع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالالتماس منكم جميعا أن ترغبوا في السماع والعمل بالمعروف والزهادة في المنكرات. إخواني في الإسلام، الله الذي خلق الجن والبشر يريد أن يدخل عباده في جنات عرضها السماوات والأرض، لذلك هدى الناس إلى الصراط المستقيم والشؤون التي تهديهم إلى الجنة والرضوان. فقال تعالى في القرآن المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. إن هذه الآية تدل على أن المسلمين يجب عليكم أن يشكلوا فئة خاصة تأمر بالأمور الصالحات والخيرات وينهاهم عن المنكرات والفواحش والذنوب الكبيرة والصغيرة. عندما تقوم هذه الجماعة بهذا الأمر المهم، فعدد كبير من أفراد المجتمع البشري يستحق الجنة وآلاءها، وعندما تنصرف هذه الفئة عن وظيفتها فعدد كبير من الناس العذاب الخالد والجزاء الدائم المرضي. إخواني، ألا تعلمون أن أبرز صفات المؤمنين والمؤمنات أنهم يأمرون بالمعروف إذا وجدوا الفرصة وينهون عن المنكرات والفواحش إذا منحوا الوقت لهذا العمل الجليل، كما ذكر الله تعالى في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. إن الله تعالى قدم ذكر الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ثم ذكر إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. هذا الضرب من الذكر يدل على أهمية الأمر بالصلاة والزكاة والخير والفلاح والسعادة، وترك شرب الخمر والزنا والفسق والكفر والشرك بالله تعالى. أيها الإخوة، حينما يترك العبد الأمر بالمعروف في مجالسه ومحافله، في بيته وحجرته، في درسه وتعليمه، يترك الله تعالى قبول دعوات عبده. لا يتوجه الله الخالق الباقي إلى يوم القرار، مع أن الله تعالى يعلن في التنزيل العزيز: ادعوني أستجب لكم، نحن أقرب إليه من حبل الوريد. فيا أيها الإخوان، قوموا بالأمر بالمعروف، كونوا أقوياء أشداء على الكفار، على أعدائكم أعداء الإسلام والمسلمين. هذا هو سبيل النجاة من الكفر وطريق النور إلى الجنة. وبذا أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله.